متابعيني حبايبي، اليوم راح نتكلم عن ارتجاع الحبال الصوتية. ارتجاع الحبال الصوتية يحدث عندما يتدفق حمض المعدة إلى الحنجرة والبلعوم، يسبب تهيج الحنجرة، بحة الصوت والإحساس بالحرقان في الحلق أو وجود كتلة في الحلق. ارتجاع الحبال الصوتية يختلف عن ارتجاع المريء العادي، لأنه في الغالب المريض ما تكون عنده حرقان أو ارتجاع مريئي، يعني يسمى الارتجاع الصامت. الحبال الصوتية هي حبال مرنة في الحنجرة مسؤولة عن إنتاج الصوت عند الاهتزاز بفعل الهواء. نحتاج إلى تنظير الحنجرة لرؤية الحبال الصوتية، وأيضا اختبار درجة الحموضة في المريء لتقييم الارتجاع. أولا يجب التأكد من ارتجاع المادة الحامضة عشان نعالجها بالطريقة الصحيحة. وبس، وسلامتكم يا رب.